يعني انا من لما اتشخصت مثلا كانت حد بيقول انت قويه والكلام ده، كنت بحس انه لا انا مش عايزه اسمع كده. لا يعني ولو في حد بيحب كده مفيش مشكله، بس انا نور مش عايزه اسمع كده. at the moment انا مش قويه، و at the moment انا عايزه make peace مع فكره اني انسان ضعيف حزين مش متقبل اللي بيحصل. مثلا as we go بقى through الدايجنوسس، وبدأت خلاص اخد الكيماوي فافوق لنفسي شويه، او بقيت فاهمه راسي من رجلي، شعري وقع شويه، الحاجات دي خلاص انا بني ادم متصالح مع الفكره. فاهمه عايزه اقولك ايه؟ يعني انا لو فضلت الناس تقول انت قويه انت محاربه، expectations مش بتاعتي. ما هو انا قويه دي انا محتاجه ابان قويه، بس انا مش قويه. ف... فهي مش عارفه اشرحها لك قوي، بس هي الفكره من الحته بتاعت الايفولفمنت عندي، او ان انا بتكلم على احتياجاتي او بتكلم على نفسي او كده، عشان انا عايزه اريح نفسي. مش عايزه حد يحط عليا اكسبكتيشن، مش عايزه حد يزود عليا، انا اوريدي عندي يعني الزياده، فاهمه قصدي؟ فهي ممكن تكون ايفولفمنت، وممكن تبقى من وجهه نظري انه انا مش عارفه اقولها ازاي، بس هو ده الواقع وده اللي انا بمر بيه، وانا ما اعرفش ابقى حاجه غير اني I'm true to myself and true to you.